بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء حمدا لربي خير مربي خضرم قلبي بالاقتداء له شكوري بلا كفوري وهو نصيري منه فدائي له اقترابي بلا اغترابي له خطابي مع اهتدائي لك رضائي لك ثنائي لك التجائي مع اعتدائي يا من شفاني يا من حماني عمن جفاني بمحو دائي أسبل ستوري أصلح أموري كثر خيوري بلا كداء يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداء يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي صف لهائي يا ذا الوحود يا ذا الوجود كلي بجودي بلا انتهاء صف وصولي بلا غفولي ليجد بسولي جمل رداي هب لي التلاوة مع الحلاوة هب لي الدراية لدى الأداء أصلحت حالي بلا ارتحالي بهدي عيالي بلا بكائي لقبل متابي واحمي جنابي وصن مآبي جود زكائي خني الغرورا وامحو الغرورا هب لي نصورا مع اتكائي خذ لي نوالا ينمي كمالا يا من تعالى عن شركائي زدت هدايا قدت هدايا لي برضايا دون اشتكائي يا خير مغني أغنى بمني عليه أثني بلا غلاء لك شكوري عند ديوري يا ذا القصور بلا جلاء يا من كساني يا من سقاني يا من حماني عن الخلاء أنت مرادي أنت عمادي نوّر فؤادي يا ذا الضياء زهزهت عيبي أذهبت ريبي طهرت جيبي كالأصفياء